نهاية المباراة المتعبة المقرفة بفوز ريال مدريد على ألافيس الغثيث 2-1. لازم ننصف ألافيس، مو بس ننتقد أداء ريال مدريد. اليوم ألافيس قدم مباراة العمر، وللأسف هاي الفرق بإسبانيا تقدم مباراة العمر بس ضد ريال مدريد. الحمد لله، أهم شيء الثلاث نقاط. المدريدي إذا فرحان بالفوز اكبس على الزائد ومتابعة. حتى البرشلوني، ايش بيك؟ ما عندك صبع؟ ضيفنا. انا مقتنع تماما اكو شغله واحدة اذا تنحل بريال مدريد المشاكل كلها تنمحي. عندنا مشكلة بالوسط، نحتاج لاعب يقطع الكره مثل كاسيميرو. افضل فترة بتاريخ ريال مدريد كانت بوجود كاسيميرو. راح كاسيميرو، الدفاع صار بخلل. ليش؟ كاسيميرو كان يقطع الكرات، كان يقطع التمريرات، يتوقع التمريرات ويقطعها، خانق الخصم منا. الحمد لله وشكر، اهم شيء ثلاث نقاط وتقليص الفارق مع المنافس برشلونة ل4 نقاط، والدوري طويل.